هاي انا الي، وبالفيديو تبع اليوم رح نحكي عن عملة ليسك. بس قبل ما بلش حابب اشكر كل العالم يلي تسجلت بهيدي الشانل. تقريبا صار في اكثر من 1500 شخص. بالتليجرام تبعنا كمان صار في اكثر من 1200 شخص. وكرمال نحن نقدر نرد على كل طلباتكم عم نشتغل على شغله جديده واللي هو الويب سايت. على هذا الويب سايت الجديد يلي رح اعلن عنه بركي الجمعه الجايه رح يكون عندكم تكنيكال اناليسيس، يعني تحليلات فنيه لكل شارت. لانه المشكله اللي عم تصير انه على التليجرام بما انه كل نهار عم بينزل اكثر من 1000 مسج، العالم ما عم تقدر تلحق. لكن على هذا الويب سايت رح نكتب تحليلات عن كل عمله، رح نحط تشارتس كمان، ونعمل تكنيكال اناليسيس لكل وحده من هدول العملات. كمان انا مثل ما عرفتوا باخر هذيك الجمعه عملت فيديو مع نايف، وهيدا الفيديو يلي عملناه رح نصير نعمله كل جمعة. مثلا بكرة عندي فيديو مع نايف رح نحكي عن سعر البيتكوين، سعر الاثيريوم، ورح نجرب نحلل ليش عم بيزيدوا، ونعمل كمان تحليل للشارت طبعا. هيك نفهم هلا شو هو ريسك، كيف تأثر سعره، وشو رأيي بهيدي العملة. لكن انا هلا على كوين ماركت كاب مثل ما فينا نشوف ليسك اليوم بالمرتبة 13 سعره 8.22 دولار. اذا بنفوت على ليسك هون فينا نشوف الشارت تبعيته يلي هي شفناها عم تعلى وتنزل، بس على القليلة في ترند هون. مثلا اذا فينا نعمل لاين، بركي بنرجع بنحكي اكثر بالتفاصيل مع نايف. اذا بدنا نشتري ليسك اليوم فينا نشوف انه في كتير من الاكسشينجز حاطين ليسك، يعني كل اكسشينجز كبار، بيتريكس، بولونياكس، باينانس حاطين ليسك، وسعره تقريبا 8.2. هون اذا بنرجع شوي على الشارت فينا نشوف انه سعره طلع لل 11 دولار ورجع نزل لل 8 دولار. وهدف الفيديو تبع اليوم هو نفسر ليش سعر الليسك عم يطلع وليش عم ينزل. بس قبل ما نعمل كل هيدا الشيء لازم نفهم شو هي الفكرة ورا ليسك. ليسك هي شركة انخلقت بال 2016، بماي 2016 هن عملوا اي سي او، وبهيدا الاي سي او طلعوا 5 مليون دولار. بس في شغلة كتير مهمة لازم ننتبه لها. ال5 مليون دولار يلي طلعوهم بال 2016 كانوا بالبيتكوين، لانه الاي سي اوز ما كانوا وقتها ينعملوا على الاثيريوم. يعني 5 مليون بيتكوين بماي 2016 لما كان حق البيتكوين 440 دولار تقريبا، اليوم بيساوي 100 مليون دولار. يعني شركة ليسك كان معهم اليوم كتير مصاري كرمال يقدروا يوصفوا عالم، كرمال يقدروا يعملوا الرود ماب مثل ما هن وعدوا العالم تبعولاتهم. والاهم من هيك انه سعر الاي سي او يلي كان 0.07 دولار من تقريبا سنة وشوي، اليوم سعر ليسك هو 8 دولار. يعني العالم يلي حطت مصرياتها أول شي عملت أكثر من 100 مرة شو حطتها أول شي. ليش أنا هلا عم فوت هون بالتفاصيل؟ لأنه كثير مهم نحن نعرف الانفسترز يلي حاطين مصرياتهم بليسك هل هن مبسوطين بشو الليسك عم بيقدم لهم. أكيد مبسوطين لأنه عملوا أكثر من 100 مرة. وتاني شي يتأكدوا انه الشركة يلي ورا هذا البروجكت معها مصاري كرمال تقدر تعمل كل القصص يلي هن حاطينهم بالرود ماب. لكن شو الفكرة تبع ليسك؟ مثل ما فينا نشوف هون انا على الويب سايت تبعهم فينا نشوف بلوك تشين ابلكيشن بلاتفورم. شو يعني؟ يعني ليسك هي بلوك تشين عم بتخلي اي شخص يروح يبني الابلكيشن تبعيته على هيدا البلوك تشين. طيب اوكي، بس اليوم ليسك منه الوحيد على هذا الماركت. فيكم تقولوا لي مثلا في اثيريوم عم يعملوا زيت شيء، واثيريوم عنده اكثر من 100 او بركي 200 شركه عم بيعملوا ابلكيشن على بلوك تشين اثيريوم. ليش اليوم ليسك هو معقول يفوت بكومبيتيشن او معقول يسبق اثيريوم؟ اليوم ليسك بيفترق عن اثيريوم باربع شغلات. اول شغله هي انه كديفلوبر، يعني المبرمج اللي بده يروح يبني شيء على ليسك ما ضروري يتعلم سوليديتي مثل باثيريوم. في يبني ليسك ويستعمل جافا سكريبت. هيدا شيء كتير مهم، لانه اليوم اذا بنروح بنلبش على كودر، على مبرمج، تقريبا فينا نلاقي انه 50% من المبرمجين بيعرفوا يعملوا جافا سكريبت. بينما اذا بدنا مبرمج كرمال يعملنا الفكره تبعتنا على سوليديتي، كتير قليل يلي بيعرفوا سوليديتي. وهيدا الشيء كتير مهم، وكرمال يقدروا يجذبوا عالم اكتر تتيجي تعمل ابليكيشن عندهم. هي اول شغله. تاني شغله بتختلف عن ايثيريوم انه اليوم ليسك هو موجه للموبايل ابليكيشن. اليوم بالموبايل ابليكيشن في عندنا 2 ستور كتير كبار، يا ابل ستور يا جوجل بلاي. يعني مثلا اليوم اذا نحن بدنا نعمل ابليكيشن على الموبايل بدنا نحطها على هدول الاثنين ستور. ليسك عم بيقول اذا انتم اليوم بدكم تخلقوا decentralized application، انا عم بخلق لكم infrastructure يلي هي البلوك تشين، وانتم بتيجوا بتعملوا
الابلكيشن تبعتكم فوق البلوك تشين وبتعملوها ديسنترلايز. يعني اليوم ليسك عم بيطلب من الديفلوبر، من المبرمجين اللي هن عم بيعملوا ابلكيشن يجوا عنده ويعملوا زيت الابلكيشن اللي كانوا عاملينها على الجوجل بلاي او الابل ستور يعملوها فوق ليسك. وهيدا شيء كتير مهم لانه اليوم ليسك هو الوحيد يلي عم بيعمل تارجتينج للموبايل ابلكيشن. تالت شغله ليسك بيختلف فيها عن ايثيريوم، وهي شغله كتير مهمه، انه اليوم واحد لما يعمل ابلكيشن تبعيته على ليسك، على البلوك تشين تبع ليسك عم بيعطي فرصه لهدول المبرمجين يعملوا زيت الابلكيشن على السايد تشين. وهون رح تصير حالي. اليوم مثلا اذا انتم عندكم ابلكيشن عم برمجتوها حطيتوها على ايثيريوم، وهالابلكيشن تبعيتكم عم تبعت ترانزاكشنز، لما تبعت ترانزاكشنز بدها تبعتها اون تشين، يعني على البلوك تشين تبع ايثيريوم، بس بذات الوقت ثاقبت في اي سي او، وهذا اي سي او في كثير عالم بدها تشترك، بما انه كلياتهم عم بيبعتوا على زيت الانفراستراكشر، على زيت البنى التحتيه، عم بيعملوا الاي سي او تبعهم. يعني صار في ضغط كتير على النتورك، صاروا ترانزاكشنز عم بيروحوا ببطء اكثر. وبما انه انتم الابلكيشن تبعيتكم على ايثيريوم رح تشوفوا انه الكوميونيكيشن او الترانزاكشن رح يروحوا ابطا. هون ليسك عم بيقولوا اذا انتم تبنوا الابلكيشن تبعيتكم على البلوك تشين تبعنا فيكم يكون عندكم سايد تشين، والسايد تشين رح تخليكم حتى لو جبتوا مثلا مليون شخص عم يستعملوا الابلكيشن، حتى لو البلوك تشين تبع الليسك في عليها شويه ضغط انتم مش رح تتاثروا، لانه انتم فيكم تعملوا الابلكيشن تبعيتكم على السايد تشين. هي اول شغله. ثاني شغله فينا نشوف هون security problem، لانه اذا صار في مثلا اتاك على الليسك تشين بينما انتم الابلكيشن تبعيتكم عم تبرموا على السايد تشين، انتم مش رح تتاثروا بهالشغله. هي كانت ثالث شغله. اخر شغله حابب احكي عنها هي اليوم ليسك عم بيعملوا شيء اسمه DPoS Delegated Proof of Stake، بينما بايثيريوم عندنا Proof of Work ورح تتحول ل Proof of Stake. هون رح ارجع الخص شوي الفرق بين Proof of Work، Proof of Stake و Delegated Proof of Stake كرمال نفهم شو عم يعملوا ليسك. Proof of Work الماينرز عم بيحطوا الكهرباء تبعيتهم على النتورك، عم بيقولوا نحن عم ندفع كهرباء كرمال نعمل مايننج. بالبروف اوف ستيك بدل ما نحط الكهرباء تبعيتنا عم نحط الكوين تبعنا، يعني نحن عم نحط الكوين بنثبتهم ما بقى فينا ندق فيهم، وبعدد الكوين يلي عندنا اياه برسنتج بالنسبه لكل الكوين نحن عم نعمل مايننج. بالديليجيتد بروف اوف ستيك رح اجرب بسط الامور، هي شوي قريبه للبروف اوف ستيك بس في الديليجيتد بدنا نشوفها مثل مجلس النواب. اليوم مثلا نحن بنروح بننتخب مجلس نواب كرمال هو يمثلنا، وهذا المجلس النواب هو بيصوت على كل القرارات الجديده. بالديليجيتد بروف اوف ستيك زيت الشيء، انت مثلا اي شخص بالليسك كوميونتي ما ضروري يكون عنده ليسك، في يقول انا حابب مثل هيدي الكوميونتي، واذا بيتصوت انه هيدا الشخص رح يمثل هيدي الكوميونتي في هو يكون واحد من الماينرز. اليوم في تقريبا 110 ماينرز لليسك، هدول ال 110 هن بينتخبوا، بس اكيد كرمال تنتخب لازم تبرهن ليش انت قوي كتير بالكوميونتي. فيك تقول مثلا انا رح اعمل فيديوز عن ليسك، فيك تقول انا رح اروح احكي لكل العالم عن ليسك، رح اعمل ارتكلز، رح اعمل مقالات وكل هدول القصص. كرمال هيك انت فيك اي واحد منا اليوم انت او انا في يترشح ويقول انا بدي يكون من هدول الاشخاص يلي هن عم يعملوا مايننج لليسك، وبتبعت ورقه بتفسر ليش انت بدك تعمل هيك. لكن هدول هن كانوا الاربع قصص يلي بيختلفوا بين ايثيريوم وليسك. اول شغله انه فينا نستعمل جافا سكريبت كرمال نعمل ابلكيشنز، بما انه في عالم اكثر بيعرفوا جافا سكريبت هيدا احسن. تاني شغله هي التارجت تبع ليسك هن الموبايل ابلكيشن ومش كل الابلكيشن. مثلا فيكم تتصوروا انه اوبر اليوم اذا بده يعمل ديسنترلايزد ابلكيشن في يروح ويبنيها على ليسك. ثالث شغله هي الفرصه اللي ليسك عم تعطينا اياها كرمال يكون عندنا سايد تشين مع الاون تشين ابلكيشن اللي عندنا اياها، ورح تخلينا نعمل سكيلابيلتي وسكيورتي احسن للابلكيشن تبعتنا. واخر شغله اللي هي ديليجيتد بروف اوف ستيك، بينما اليوم بالاثيريوم عم نعمل بروف اوف ورك، وبعد تقريبا السنه الجاي مبدئيا بروف اوف ستيك. للعالم اللي حابين يفوتوا بالتفاصيل اكثر شو هو ليسك، اكيد فيكم تسالوني اي سؤال بدكم اياه تحت بالكومنت، او فيكم تفوتوا على هذا الارتكل يلي بيوضح كتير شو هو ليسك وشو منه هو ليسك. وهلا بدي ارجع اروح على كوين ماركت كاب كرمال نشوف هيدا السعر تبع ليسك ليش كتير تاثر باخر كم نهار، وخبركم شو كان فيه.
لكن ليسك اعلنوا انه ب 22 من نوفمبر رح يعملوا ميت اب ببرلين، يعني 22 فينا نقول من 3 ايام. من 3 ايام ووعدوا انه بهذا ال3 ايام رح يصير في اناونسمنت، يعني اعلانات جديده. وواحد من هدول الاعلانات كان رح يكون الريبراندنج. شو يعني الريبراندنج؟ الريبراندنج هي يعني رح يغيروا اللوجو طبعا، رح يغيروا الويب سايت طبعا، رح يغيروا كل شيء خاص بالكوميونيكيشن. واذا بنتذكر كتير منيح الريبراندنج تبع نيو من انشير لنيو يلي صار، على سعر نيو اكثر من 100%، اللي وقتها كان $10 طلع ل 30 او $40. والعالم يلي شافت انه ليسك عم يعملوا ريبراندنج فكروا انه رح يصير ذات الشيء مثل ما صار بالنيو، لانه نيو كمان هو بلوك تشين بلاتفورم، يعني بخلي العالم تجي تبني ابلكيشن عليه. بس الشغله يلي العالم غلطوا فيها انه ما فينا نقارن اي ريبراندنج بغير ريبراندنج، مثل ما فينا ما نقارن اي فورك بغير فورك، لانه الفورك تبع البيتكوين جولد مثلا ما كان ابدا مثل الفورك تبع البيتكوين كاش. كرمال هالشغله هون فينا نشوف انه من بعد هذا الاجتماع نزل حقه لليسك كتير تيوصل ل $7، يعني تقريبا نزل اكثر من 30% من حقه. بهذا الاجتماع شو القصص يلي انطرحت؟ اول شيء الريبراندنج رجع تأجل لفبراير 2018، يعني شهر 2 من 2018. وشغلة تانية الديفلوبرز كانوا ناطرينه اللي هو الاس دي كي، يلي هو سوفت وير ديفلوبمنت كيت، يعني يلي هو السوفت وير يلي رح نخلينا نبلش نعمل تيست على الريسك، نبلش نحط الابلكيشنز تبعولتنا. كمان هيدا الاس دي كي يلي كان منتظر انه يطلع من 3 ايام، هن اجلوه لديسمبر، يعني تقريبا لبعد شهر. بما انه هدول الخبرتين لكتير عالم ما عجبتهم، كنا هيك شفنا انه في كتير دمب هون من $11 تا نوصل $7. لكن اكترية العالم يلي كانت عم تسألني انه اف ليسك وصل $10 وصل $11، هل منخليه او هل ما منخليه؟ انا هون رح اعطيكم نصيحة. دايما باي عملة، وانا هذا اللي بعمله لإلي كمان، لما احس انه هالعملة طلعت اكثر من 20 او 30%، دايما لازم ناخد شوي من ارباحنا. يعني ناخد مثلا نطلع 30% نبيعهم، معقول السعر يزيد، بس على القليل نحن هون تأكدنا انه شلنا شوي من ارباحنا على جنب. ومثلا الاشخاص يلي مثلا على $10 قدروا يشيلوا شوي من ارباحهم، تقريبا فيهم اليوم يرجعوا يشتروا ب $8، يعني بيكون ربحوا $2 على كل ريسك. وهذا الشيء كتير مهم كرمال انتم تجربوا تعتمدوه بالتريد تبعولاتكم بالمستقبل. الشغلة التانية يلي بدي احكي عنها هو شو رأيي انا بهذا البروجكت وبسعره للريسك. انا في شخص واحد صاحبي بيشتغل هو كديفلوبر بالريسك، وفي اكدكم انه التيم تبع الريسك كتير قوي، المبرمجين كتير قوية. بس الشغلة يلي اليوم لازم نعرفها انه الريسك اليوم ما عندهم برودكت. يعني اليوم اذا نحن بنروح على كوين ماركت كاب ونتفرج على التوب 10 يلي ريسك كان منهم تقريبا قبل ما يرجع ينزل لل $8، تقريبا كل التوب 10 كلياتهم عندهم برودكت، كلياتهم عم يبيعوا شغله او العالم عم تستعمل البلوك تشين تبعيتهم او البرودكت تبعهم. اليوم ريسك ما عنده برودكت، وانا لما طلع لل $10 او $11 شوي خوفني، لانه حسيت انه هيدي الفكره يلي كتير منيحه ويلي التيم كتير قوي وراها ما عنده برودكت وحقه $10، هيدا الشيء بخوف. بكره بديسمبر لما يحطوا الاس دي كي تبعهم بقدر افهم اكثر انه ليش حقه هالقد، وكمان فينا نعرف قديش هن عم بيصبوا عالم كرمال يجوا ويعملوا ديفلوبمنت على هيدا البلوك تشين. توقعاتي للريسك على المدى الطويل هن كتير بولش، يعني انا عن جد بوثق بهذا البروجكت، بركي لانه بعرف شخص يلي بيشتغل عن ريسك، وبفتكر انه سعر الريسك معقول يزيد كتير بالمستقبل. بس انا ما بفتكر انه من هلا لشهر شهرين اذا حابين تعملوا كتير ارباح ريسك هو المحل يلي لازم تكونوا فيه. هيدا اكيد رايي الخاص وتحليلي الخاص، لانه ما في برودكت. بس متى ما هن يصير عندهم برودكت فينا نعرف قديش من ديفلوبرز رح يجوا ويعملوا ابلكيشن على ريسك، وفينا نقرر وقتها قديش سعره معقول يكون، او اذا يكون سعره هو عن جد بيستحق او لا. هيدا كان كل شيء لليوم. بليز خبرونا انتو شو رايكم بعملة ريسك، هل انتو فايدين فيها؟ هل انتو بتفكروا انه على المدى الطويل مثلي كمان انه سعرها معقول يزيد؟ بكره رح نعمل فيديو مع نايف، رح نحكي اكثر فيه عن الاثيريوم، شو عم بيصير، ليه سعره عم يزيد، عن البيتكوين. لكن لكل العالم يلي عم تحب الكونتنت تبع هالشانل بليز تسجلوا، انا بدي اشيركم. ثانك يو.